بروحنا وبروح العرب وبروح السعودية وبروح مصر وبروح الجزائر وبروح موريتانيا بلد مليون شاعر، وبروح الشعب السوري وبروح جميع الدول العربية، قطر، الإمارات. غدا راح نفوز. تاكد انه كلهم معاك، كلهم. انا كل شيء. تفرجت والله على البطوله live والله. كل شيء. الصباح صونا لي السيسي، الرئيس ديال مصر. عندي سؤال الياس، والله سؤال وجيه. انت لما كنت خسران 6 وقاعد تغني "ابعت لي جواب"، انت قاعد تشوف النتيجه ولا؟ لا، كنت قلت للمدرب، ال coach نتاعنا، تاع l'équipe ديالنا، قلت ليه واحد الخطه، قلت ليه الا بانت لك بعث لي جواب، وانا وصلت ليه message بالاغنيه ابعث لي جواب. هو شاط ليا، قال لي صافي غنديرها. قلت لي ديرها. هي فاش ربحنا درنا لهم الريمونتادا. بس حلو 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 خطه ترى يعني، بس البرود كان يقتل يعني. اتوقع ان امريكا الحين في حاله مستعصيه. حداد. ها. حداد في امريكا، كل شيء صباح. والله كل شيء. حزنان. ترى انا في امريكا يا الياس، والناس كانت تتفرج على المباراه، والناس شو قالوا علي؟ شو قالوا علي؟ مين قالوا؟ ما هذا بيعرفوني شو ما. اي لا، قالوا هذا نجم البطوله. عارفيني كنت في السجن. مين؟ انا. لا، اللي عارف انك في السجن بس احنا العرب، فانا قلت لهم خاص قولها لهم، قول لهم باش يعرفوني واعر. أسمع. gangster، ويعرفوني بحال مايغريغور، الله يحفظك. أسمع. العار. اسمع، انا قلت لهم، قلت يعني ترى بطوله عالميه ويجي شخص ياخذ البطوله وهو في السجن، ترى مصيبه. باولو روسي، درتها انا وباولو روسي الله يرحمه. ايوه، ما في احد ترى، ما حد يسويها. ياسر ياسر، اقول لك كلمه من القلب. يا تفضل. الكأس مغربي، كأس الملوك يستاهلوه الملوك، كأس الملوك راح يأتي عند الملوك. هذه خذها من عندي بالعشرة، كأس والله. مغربي. شوف، بقول لك شيء، تدري بكره مرحبا. عندي دوام، ما راح اداوم لاني بحضر مباراه، بتفرج عليها live. كل الناس واقفه، ال YouTubers، اصحاب ال social media في السعوديه وفي الخليج، كلهم يحضرون مباراه بكره. يا ربي يا ربي. يا بشار، لكن اذا اخذت البطوله، يعني ايش اول شيء راح تسوي؟ ترى السنه الجايه في السعوديه تكون، اكيد انك راح تحضر البطوله. لو ما كانت في السعوديه والله ما راح احضر. صادق صراحه، ولو ما كنت موجود يعني احنا ما راح نكنسل البطوله. لا، شعب عظيم السعوديه. انا اروح السعوديه شرف الي اروح السعوديه. انا راح اقولها لجيرارد، راح اقول له سير نظمها في السعوديه، سير يعني لازم تنظمها في السعوديه. اقسم يمينا راح أسمع، تكون يا سلام. هي ترى البطوله السنه الجايه صدق منظمه في السعوديه، Kings League. يعني السنه الماضيه كانت في المكسيك، السنه هذه في ايطاليا، السنه الجايه في السعوديه في الرياض. تخليوا لنا عمور يلعب معنا، لعب معاكم ديك النهار، تخليوا لنا دابا، عيب اني نلعبوا عندكم، تخليوا ليا. والله بقول لك شيء يا الياس، اللي معك اقسم بالله وحوش. لا، وحوش وبيلعبوا، ولكن راح نزيدوا نحن لاعب يزيد اضافه، لان انا رئيس، اي لاعب يزيدني اضافه راح اجلبه. تبي العب معكم؟ شو، فيفا؟ لا، في البطوله. في ال Kings League، مرحبا بك، مرحبا بك على الراس والعين. انت الاول تلعب demi-centre والله تتلعب بالرب اخويا ياسر. لاني نهار لاني كبير هذا. بقولهم انا، لا بقول بلعب مع فريق الياسين، حتى الفريق السعودي بعتذر منهم. انت هذوك ما لعبتيش معاهم وتقصاو، ما لعبتيش معاهم وتقصاو، هما زعما اللي كاينين واعرين مساكن بقاو فيا. بس سؤال، ليش ما شاركت في البطولة الماضية؟ بديت كنبكي، لا انا حزنت على السعوديه لما انقصوا. طيب، الكلمة اللي قدمتها بداية المباراة، كنت أبكي صدق ولا صدق أمانة؟ والله امانه، صدق. مش بس انه في لقطة القلب. في لقطة سويتها في المباراة، بعدين في لقطة قمت تدعي فيها، يعني الله يثبتك، والله صراحة عجبتني. الحمد لله، الحمد لله، كله شوف شوف، كله بتاع الله، كله بتاع الله. اللهم لك الحمد، اللهم تستاهل كل خير، باذن الله، باذن الله انه البطوله لك، تليق فيك ان شاء الله. مش لي، للشعب المغربي وللاعبين اللي ساهموا فيها. انا جزء لا يتجزا من هذا الانجاز التاريخي. للوطن ياسر. العربي ان شاء الله، هلا. راح اروح اجاوب شخص كده بعت له لا، 2000 الياس. بعت له 2000 درهم، 200 2000 دولار. وقلت له غني لي اغنية على المنتخب بتاعي، انا président بتاعهم، ونصب علي. خليه زكريا يغني، ترى فنان. يلا سير زكريا غني اخويا، انت نعطيوك شي 200 درهم اللي بقات. يا الياس، الياس، تسمعني؟ يلا زكريا، سير سير، نعطيوك شي 200 درهم، خرج شي اغنية دغيا، سير دابا بالليل غني لينا، سير. يا الياس، اضفتك اضفتك، ها. انا اضفتك. لا لا. نحتفل ان شاء الله اذا اخذت. نسيت هادشي اللي كان كيتقال كامل. راهو ليا شي سمكوكي وشي بكبوكي، راهو ليا شي سرنجيتيه مزيان. اهلا. اهلا وسهلا، مساء الورد والياسمين والزنجبيل، كي دايرة؟ يا سيدي، بيك صحة. نهار كبير، نهار كبير هذا سكينه، كي دايرة؟ نهار كبير بيك، الله يكبر بيك. بوجودك، والله الا بوجودك، والله الا اللهم لك الحمد، الحمد لله ونشكروك. كي غادا تي شوية مع الوقت، مع القرايه، مع الخدمه؟ Ça va، الحمد لله، الله امور يكبر. زوينه، الحمد لله، الله يحفظك، تشوفي الخير ان شاء الله. ايوا كيف غادا مع الوقت؟ بيك. Ça va، وانت كي غادي مع البرد؟ الحمد لله ونشكروه، كاين شي صهد شويه. البرد، شنو صهد الياس؟ البرد البرد. الليالي حيالي. الماتش غدا غتفرجي؟ Bien sûr، تفرجت في مع الساعة انا راه رئيس. بصح انت هو كيفاش؟ ال président. بصح هاي وانا باينة هادشي ما عارفاش، كتخبى خربقي. حتى انا راه هو ال président ديال المنتخب اللي مشى. ما بغيتوش شي رئيسه؟ تكوني نائبه الرئيس. اها، حتى هي فين مزيانة. كتسكني؟ الرباط. ها يقول لك هدرتي الوسيطه، جيتي نائبتك من الرباط. لا لا. علاش؟ تيتستاهلي تيتستاهلي، ولكن تشوفي كومونتيرات ديال الفيسبوك ما كيرحموش. ها يقول لك هذا ها هو دار نائبته من الرباط، ها الناس ديال الرباط يدير لك عنصريه، وهاد الهضرة ما كايناش، والله ما تي تستاهلي. نبدل la carte. نبدل la carte. تقدي ديري الكاره. فين جات؟ الكاره في طريق برشيد، ما بين برشيد وسطات، ولاد حريز. ما نديرش كازا؟ فين ساكنة تي بعدا؟ في الرباط. في الرباط، ومصدعانا بلاتي، واحد ثلث ساعة نمشي هنايا، كاين مصيبة زرقاء هادي. شوفوا هذا تا هو داير تصويره كحلة باغي يضحكنا، صحابنا حنا غادي غير نشوفو تصويرتو ونضحكو. مسالي اللي هو انا سعيد صالح ومبقاش كيضحك دابا، كيضحكني راسي انا. يلا خرجت من 3 شهور، عاود دخلت دوز شهرين، وبقى 5 شهور sursis. انا راسي ولات كتضحكني حياتي، حياتي وليت كنضحك، وليت كنفيق نضحك على راسي. نهار تسديت تما وغادي بيا بسطابيط سيدي موسى، غادي كنضحك، الدراري بداو يضحكوا ولا تما في ال chambre، تا جيتي رجعتي بسخوط مع كنضحكهم فرحوا مساكن، ولكن الله يفرج عليهم، عزاز عليا راسي. انا من نسالي هاد ال coupe اللي ديتو، غنطلب ان شاء الله نمشي نرجع نضرب شي شهر تم باش نحتفل معاهم، الشهر غندوزو كامل طورطات. غنطلب المدير اللي خلاني ندخل، يا ربي يا ربي، نبوس الوالدة راسها، نقول لها بلا ما تجي الزياره، راك غادي نحتفل. يا ربي يا ربي يا ربي تفرج على الدراري، يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي تفتح لي الشهية. كناكل رمان بجلوفو، ضرني المعدة، جلوفو كيخليوني نكحبس. ماشي. الخفة ديال بلاتي، زعما انا راه معاكم، فهمتي؟ زعما انا راه معاكم بلاتي، زعما راه ما مشيتش عليكم، فهمتي؟ طلعوا هذا ولا باقي معايا الاخر. السلام عليكم. عليكم السلام. ايه مزيان. هو التاني ده النت عنده مقطع ولا ايه؟ مش عارفه. نعم يا بنتي. اه احنا في مصر. ايوه في مصر. مزيان مزيان، انا في المغرب. اهلا بناس المغرب، اهلا وسهلا بيك. من اي مكان في مصر؟ احنا في القاهرة. القاهرة. ناس مقهورة تما مساكن. عرفتي شحال فيها مساكن مقهورين في القاهرة، داكشي تسمى القاهرة حيت مقهورين فيها. كلاكسونات ديما عندهم 6 العشية، ديما عندهم الروينة، وبنادم غادي القهوة ونوض روينة بحال اللي ما عارفين غير. لازم دابا تعرف ما فاش كتاكل. اسمح لي يا خويا الياس الريزو، اسمح لي بزاف. حتى لا ما عمرك ما تقول كاش. قلت لك دابا بنادم الموضوع. لا علاش كتحلف اصاحبي؟ والله ما كنحلفك اصاحبي. صافي هاني، خذ راحتك. دابا بنادم غيشوف هادي بيضاء غيقول لك هذاك كياكل شي حاجة دايرة شي 100 درهم وراه دايرة 7 دراهم طون. صح. بصح ايوا كي داير انت؟ الله يحفظك، شكرا. كي غادي مع الوقت؟ واحدة تشوف الحالة. والامني دقه دقه، والرجاء هي الفرقة، والحالة هي هي. ال chargeur عندك بعدا اش كيشارجي لك التليفون دغيا؟ عندي 70%. قول لي الياس. عنده 70% وكيقول لك يفتخر بحال اللي عنده 70% في الشركة ديال افريقيا ديال المازوت. غادي نجي عندك ان شاء الله الجديدة. علاش؟ او زعما حنا صحاب، زعما ضروري. حنا صحاب. زيد. ولكن انا كنبغيكم كاملين، ما تجيونيش واحد واحد. صافي. انا كنبغيكم كاملين، كنبغيش الناس واحد واحد، انا كنبغيكم كاملين تبقاو بعاد كاملين، ونبقى انا في العزلة ديالي ونقرا الكتب ديالي. الصباح قريت واحد الكتاب، رواية ديال دوفوتسكي، هذا برتغالي، في سن 22 خدا العزلة ديالو، مشى سكن في العروبية وقدامه نهر. مليتي وقيله من القصة؟ لا لا بالعكس، اكمل والله. قصة واعرة راه مملة تمتع. قلت لك سميتو دوفوتسكي، في 22 فهم الحياة وعرف حنا عايشين باش غنموتو وكذا، مشى لواحد القرية ديال جداتو وبنى تما بلياجور السيما برابير بنابير، وقدام المزرعة ديالو وربى بقيرات، وبقى غير كيكتب. وشنو قال فيها؟ قال فيها الانسان ليس ابن بيئته، لانه قادر على تنظيف بيئته. كيدوي. زيد كمل كمل. لا راه كتاب طويل، انا عطيتك غير الملخص، كنت دير les feutres حمر. وزعما الانسان يقدر يديفلوبي راسو. وانت اخويا زكريا كنت كنتصنت لك في الحبس. بغيت نشوفك ان شاء الله في التلفازه، وبغيت نشوفك ان شاء الله قدام، بغيت نشوفك ان شاء الله في The Voice. ان شاء الله. والله العظيم انا راه ماشي كنضحك، وراه اي مغني ولا اي واحد يعرف راه راه ما كيفهموكش. بصح كيفهموكش اخويا، والله ما كيفهموك اخويا. وجيتي في وقتك في 2025، جيتي في وقتك اخويا زكريا.